قهرتنا 80 درهم، 80 درهم بتجيب لك ايترو ديال زيت العود، وايترو ديال زيت العود داير 2400. وعباد الله راه ما لقينا ما ناكلو، راه الا ديتي 100 درهم راه ما تجيبش بها والو، ما تجيب والو. ظروف يعني راه انايا كنقري بناتي، راه هذا الوقت هذا راه ما عندناش مسؤولية باش نقريو ولادنا، ما عندنا حتى شي حاجه. الكرا، الماء، الضو، العذاب الكحل. اش غنديروا؟ فين غنمشيو؟ نمشيو للسعوديه؟ يقول لك شوهتوا المغاربه. الامارات. ولا الامارات. راه هادشي فين خصنا نمشيو حنا بعدا بنات المغرب. هادشي علاش كنمشيو للامارات، كنمشيو تما كيضحكوا علينا. واش 80 درهم بتوكلني في بلادي؟ بتوكلني في بلادي؟ اليوم راه هضرنا، راه الدراري راهما في الكوميساريه ديال بيكرا اليوم. دابا حاليا خدنا راه مشدودين حيت كنهضروا على 80 درهم. ماشي حشومه؟ راه بزاف على ربي. يديروا لينا 100 درهم وكلشي زادوا لينا فيهم. حسبي الله ونعم الوكيل، الله ياخذ فيهم الحق، ضيعونا وضيعوا الشباب. شو 80 درهم، 80 درهم من السبعة الصباح حتى ل5 العشيه. ملي تتقول لهم شي حاجة ومازال تيغوتوا عليك من الفوق. هادشي راه اخويا راه مضرورين. الا كاع جبتي ديك 80 درهم ما جبتي حتى يطر ديال الزيت. الزيت دايرة دابا 2200، 2400 دايرة هنايا، راه حشومه. تتلقى البوطه ب 60 درهم، تيزيدوها في المواد ديال عباد الله. واش هاد العمال هادو غيضيعوا اصاحبي؟ راه صافي، راه تنشتغلوا في واحد الظروف مكفسه كاع.